شبهة أو أي اتهام بموضوع المخدرات الواحد ما في يتفاعل معه ولا في يتعاطف معه. صحيح عم بيغلطوا، مش بدنا نحطهم بسجن رومية يلي هو بخرج ناس تجار مخدرات. على الأكيد مع زافين كل تنين 8:30 المساء على المستقبل.